ما شاء الله. حسنت وزينت. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته पंचों गाना पढ़ने वाला وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليهم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. ما شاء الله. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري إن الظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. اللهم زد فزد. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وبدا لهم سيئات
فاسد. ومأويكم النار وما لكم من ناصرين. فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله